هذا البرنامج برعاية مجمع الدلة السكني، الرمادي، شارع 100، مجاور كلية المعارف. اهلا بكم مشاهدينا الكرام، مشاهدي شاشة الانبار الفضائيه، بحلقة جديدة اليوم من برنامج تيك توك. اليوم نتواجد بمطعم الملكي بمدينة الرمادي. اليوم يرافقني عبد الله سعد والمصور احمد رسمي. مثل ما تعرفون، هذا البرنامج برعاية مجمع الدله السكني، مجاور كليه المعارف، شارع 100. خلينا نشوف شبابنا وعوائلنا. مثل ما تعرفون، الاسئلة مالتنا كلش سهله، لازم شوية تركيز والكل تجاوب ان شاء الله، فابقوا ويانا. لما كحلتي لعيونك ما فكرتي بقلبي يا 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 ورد العقل غنامة جيمسي ومعلي الجامة او انه قلب. رجعنا لكم احبه المشاهدين بهاي الاجواء اليوم من مدينة الرمادي، من مطعم الملكي وبرنامج تيك توك. خلينا نشوف عوائلنا، شبابنا الكريمه. تعبت مو؟ بعد ارجع، ما يخالف، بعد النوب ارجع، بعد النوب ارجع. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك استاذ؟ حياك الله استاذ. رمضان كريم. علينا وعليك ان شو شاء الله. اخبارك؟ من الله بخير. الله يسلمك. السلام عليكم، شلونكم؟ استريح باش، استريح. استريح، نقعد. شلونك؟ تاج راسك، بخير الحمد لله، الله يسلمك. قناة الانبار. حياكم الله. برنامج تيك توك. شرفنا بمعرفتك ومعرفة. اكيد متابعين. اكيد هذا الشيء. شوف خواتنا، عادي. لنا الشرف. ويانا بالبرنامج. عادي، ان شاء الله. اسئلتكم، الاجوبة مالتكم وكذا. ان شاء الله. فكروا شوي. ان شاء الله، تمام، ان شاء الله، ان شاء الله. بالدين انت بالرياضه. ان شاء الله. شلونك؟ ولا برياضة مو هالقد. يلا okay، راح اعطيك اياها من عندي. تاج راس. كذا تقول له على الرياضة احسن، مو؟ ايش قد تدخن نرجيله انت اليوم؟ والله مو هواية. قبل بس اكثر رمضان. شيء تدخين جقاير. والله؟ ايوه. لا، ارجع نرجل احسن لك. تعرف، اكثر شيء مسلك عسكري، فلهذا السبب اكثر شيء جقاير. الله يسلمك، تاج راسي. لنا الشرف والله اللي تعرفنا عليك وعلى قناة الانبار. العفو، تاج راسي. الله يحفظك. داخلية ولا دفاع؟ لا، داخليه، افواج طوارئ. حياك الله. حيا الله نباك. يلا نبلش. تفضل. سؤالنا شي يقول: سؤال ما شاء الله يخبل، واذا ما نجاوب غير كارثة هاي. يلا، سؤالنا يقول: ايهما اقوى، بصر الانسان ام بصر البومه؟ بومه، الله، بومه. هي اكيد بصر الانسان مو على مدى طويل، اكيد البومه. تعرف شنو السبب؟ الانسان بصره مو اكثر من مسافة صغيره، بس البومه مسافة طويلة جدا. لا، ما شاء الله، البومه يضرب فيها المثل. اي. بس يعني يجوز مو اكيد، ممكن مو اكيد. ام سيف. ام سيف، تبكين بالجواب مالتك؟ البومه؟ البوم، الله يشفينا الشر. ام يوسف. ام يوسف. نعم. تبكين وياه؟ اي نعم. ممكن يكون جوابه غلط. لا، مو غلط، صح. البومه. اي. ده غير. صحيح، الجواب هو البومه، بس ليش البومه؟ اي، مو النظر ابعد من الانسان بمسافات طويلة جدا وكاشفه جدا، مو هالقد نظره هو. ثاني. خصوصاً اذا كبر. كم مرة دعم عبد الله؟ اقوى، يعني تقريبا بصر البومه اقوى 100 مرة من الانسان. ب3 كيلوات. هاي النوبة يعطيني معلومات بعد. لان اكثريتها متابع المعلومات، حيشاك وحشم نقول بوجه الحيوان. اي نعم، ولا احب العلم الاكثر شيء، هذا الشيء. اعطيني جائزه. هاي جائزة مقدمة من مجمع الدلة السكني بمدينة الرمادي، مجاور كلية المعارف. على راسي اكيد، اي نعم، من الرمادي. الله يحفظ الجميع ان شاء الله. مجمع تشوفون انتم الصراحة ما شاء الله يعني. والله ما شاء الله تطويره جيد جدا، وما شاء الله خصوصا الرمادي صارت ارقى من الاول واحلى من الاول، بجهود المحافظ والمقاولين وسياده القائد. يعني ما شاء الله عليهم، حاطين عينهم على المحافظة وامن المحافظة. زين، ولو فضول من عندي. ابشر. قد متزوج؟ الفضل لله، بس ام سيف. بس حسين وخالتنا؟ اي، رضيعتها. رضيعتها. اي نعم. على راسي. يسلم راسك. خيتنا وين اختك؟ شو ما جاي اليوم؟ راح تصير مشكله، راح تصير مشكله، راح تقب اليوم من وراي. مو كل وحده لها مسؤولياتها، يعني همت حتى اذا افرض عليها وانطيها امر، فرجلها سلطته صارت اكثر من سلطتي. طلعت نفسك هسه انت. شيء اكيد. شوف ام سيف. تفضل. خاله ام سيف. على راسك. ام سيف، شلونك بالبيت؟ لا، الحمد لله زين. مشاكل بالاكل، بالطلعه، بالملابس؟ لا لا، حلو طبعا. حلو طبعا بالبيت. اي، كلش حلو، يعني شنو اخلي مثلا السفره، اي شيء اخلي عليها، ها هي يعني راضي. راضي. يقول نعمه فضيله، الحمد لله. شنو اكلتك المفضلة؟ والله اكلتي المفضلة الدولمه والبرياني والمقلوبه. وام سيف ما مقصره؟ لا، والنعم منها والله، عاد قدا وقدود. زين. اخص اول يوم من انزل من الدوام. زين. فاول واحدة من الوجبات جازت لي. والله؟ اي نعم. ما شاء الله، الله يحفظكم. الله يسلمك. خليها تصير فتنة شويه. احمد احمد، وياك وياك، انا مالك شغل. احمد، مجمع الدله سكن، اذا نطاه شقه بالمجمع بلاش، يتزوج، يكون شرط، مو ماكو مشكله؟ وانا موافق. موافق؟ مع الاسف عليكم، بصمك هسه بالعشره. والله كفو، يعني اذا يعطونك هسه. وبحيث موافقتها هي. بيها بيت، بيها بيت، زوجونا باربعه. اكثر من عندي كذا. الحمد لله، شكر. ام سيف مو بس زوجتي ولكن اكثر من صديق. الله يسلمك. والله يديم هاي المحبة ان شاء الله. يسلمك. احنا شوي جميع دلطنا. الجميع ان شاء الله، تاج راسي وشرفت بمعرفتك، تاج راسي، اهلا وسهلا. اي، كل الهلا بك. هلا بك يا عيني، الله يسلمك. حياك الله باشا، كل الهلا بك، كل الهلا بك. طيب واختنق وارقى بنار واحترق قلبي يموت ما يدق من اسمع الطاري. شوية الدنيا ضاقت بيا، ما ادري بس انا اهتمك نفس الوقت. بعدنا معكم مستمرين احبة المشاهدين. حطلع حيل مو زين وياك انا هالايام، مو؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونكم؟ شلونك حبيبي؟ الحمد لله. يا هلا، الاحمر منور، ايش طالع؟ شو الله اخبارك؟ يسلمك، والله الحمد لله. اسم بالخير. فاروق. فاروق، اقعد اقعد، خلينا نشوف. شلونك؟ الحمد لله زينة. أخبارك؟ الحمد لله. شنو اسمك؟ جنات. جنات. ليش علي؟ شنو اسمك؟ سارة. سارة. هاي الحلوة. هيا. هيا، شلونك؟ لا زعلانة اليوم هيا. شنو قلت اسمك؟ فاروق. فاروق، فاروق. يلا جاهزين؟ ايه. احنا برنامج تيك توك. ايه. الأخبار. اهلا وسهلا. من نسأل ويجاوب؟ انت؟ ما تعرفين يمكن. ما تعرفين؟ امك تذبحك. اختها وين امها؟ بنت اختك، يلا okay. اعطيني مجال شوي اروح لي غادي. شنو اسمك انت قلتي لي؟ سارة. ساره. ساره بيا صف؟ رابع. وانت بيا صف؟ اول متوسط. خامس أدبي. خامس أدبي. اذا ما جاوبتي راح تنقتلين هنا. يقتلونك والله. يلا جاهزين؟ جاهزين. لا تباوع. نعم. غمض. إيه. غمض. ليش؟ غمض، ما يصير تباوع، حرام. يلا سؤالنا يقول: ماذا يطلق على من لا يستطيع القراءة والكتابة؟ الجهل الجهل الجهل. إيه، شنو؟ الجهل، الأمي. جاهل؟ الأمي. الأمي. هي صدق الجهل ترى لا يقرأ ولا يكتب. تعال شوي، تعال تعال يمي، تعال تعال. منو؟ جيبوا لي الجهاز، يلا جيبوا لي الجهاز. شنو تضحكون علي ابو؟ جيبوا لي الجهاز. صفقوا لي صفقوا لي صفقوا لي. يلا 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 يلا. جاب وينه؟ جو الهدية، جو الهدية. هاي على اناتهم، هاي جائزة لك، تمام؟ خلينا نشوف الجواب مالتك. هو الجواب صحيح، هو امي جاوبت اختك، بس عناد بيهم راح اعطيك الجائزة. والله انا جاوبت، انا قبلك. بس ما اعرف شلون تعبر. اي بس انا جاوبت، يعني جواب نموذجي. بنت عمتي. بنت عمتي؟ احمد جيب لي واحدة. انا بس عرفت بس هاي احسن. شكرا. تمام. هاي جوائز مقدمه من مجمع الدله السكني بمدينة الرمادي، اكيد تعرفونه. اي اكيد. تمام. جواب كليه المعارف. والمهم حتى السؤال ضيعناه وضيعنا الجواب مالته. وينه؟ شنو كان سؤالنا؟ شنو كان سؤالنا؟ ها؟ لا يستطيع القراءة والكتابة. اي شو يقولون عليه؟ أجل. شو يقولون عليه؟ ها؟ شو يقولون عليه؟ امي؟ امي يا ام الوفا؟ ها؟ شو يقولون عليه؟ يلا جاوبيني يلا، اعطيك الجائزة. امي. أمي. امي. شو يقولون عليه؟ أمي. ما غششتك مو؟ ما غششتك؟ بيناتنا مو؟ تمام. شكرا. عفوا، اهلا وسهلا. يا عادي يا معود. تمام؟ لان هي اليوم حلت الحلقة كلها. الله يحفظكم ان شاء الله. تسلم، الله يسلمك. لا العفو. انت مالك شيء اليوم؟ اي والله. حظ اوفر ان شاء الله. الله شلون يسلمك. الاجواء برمضان؟ حلوة. طالعين انت والاهل والعائلة متونسين ان شاء الله. ان شاء الله. بياصف قلت لي؟ اول. شلونك بالدراسة؟ والله زين. زين؟ ما متعب؟ لا. ابد؟ لا زين. تمام. شاطر؟ زين. كم مرة انقتلت من الوالدة؟ ولا مرة. وين هالحجي؟ هاي؟ كم مرة قتلتي؟ ها؟ هواي، هسه يقول ولا مرة. يمتى آخر مرة؟ قديمة. شلون؟ شو مسوي؟ والله لو على الدراسة لا على هاي. والله هو كل شيء على الدراسة. ايه. إذا على الدراسة كلتنا مقتولين. ايه والله. والله. اعذرنا حياتي. لا. والله يحفظكم. اعذرونا. لا ما فاز ويانا، بس ان شاء الله حضرتك مرة ثانية إن شاء الله. وياه ان شاء الله افوز. ان شاء الله. بس هي تستاهل هديه هاي. لا. عفوا، اهلا وسهلا. شكرا جزيلا. شكرا. يابا طلع الجاهل اللي ما يقرا ويكتب مو احمد؟ يلا بعد وياكم مستمرين احبه المشاهدين بهاي الاجواء الحلوة. يقولوا لي انت تركض هواية سريع بالمشي، مو والله؟ يلا نشوف شبابنا عوائلنا الكريمة من برنامج تيك توك مدينة الرمادي. ابقى وياي. لما انكحلتي العيون ما فكرتي بقلبي ورد الحق الغنامه جيمسي ومعلل الجامه او انه قلب. مشاهدينا الكرام بعدنا وياكم مستمرين. خلينا نشوف شبابنا هسه ان شاء الله يجاوبون ويانا. طبعا الاسئلة مالتنا كلش سهلة، بس الشباب يبشرون الخير ان شاء الله. كل اليوم تجاوب. السلام عليكم. وعليكم السلام. رمضان كريم. شو اخباركم؟ تعرف عليكم البداية. وياك لؤي شاكر حسين. لؤي شاكر حسين. لؤي شاكر حسين. صدام حسين. صدام حسين من ناحية. خليل فنوس. خليل فنوس. خالد حميد. حياك الله. الله يحفظك. قناة الانبار برنامج تيك توك. نقعد وياكم. حياك الله. الله يسلمك. منو اسئلته زينة؟ الاجوبة العفو بالدين. صدام طامس بالدين. صدام. صدام مو هذه صدام العفو. اقول لك طامس بالدين الى ذانه. والله. كل شيء تساله بالدين يجاوبك. اهلا استاذ محمد، اهلا بيك، اهلا وسهلا، شرفنا بقناتكم حبيبي. والله ان شاء الله ان شاء الله خير ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله حمود. وانت نص مستوى. النص مو حيل. مو حيل ها؟ ايه. ترشحون منو؟ يلا يلا يلا. خلودي؟ والله انا متفائل بيه صراحة، متفائل بيه. يلا يا الله يا الله، سؤالنا شي يقول؟ خالد عليك على السؤال. لا ما يشوف ما يشوف. يلا سؤالنا يقول: من هم الانبياء الذين عاشوا عزاب؟ من هم الانبياء الذي عاشوا عزاب؟ هو مو عزب. لا، انا متزوج. متزوج. انبياء. عاشوا عزاب. خلينا نسهلها شوية. سهلها. اختار على الجماعة. نعم. وبعدين اجيك. والله لا. والله ما يعرفوا والله. والله من العزاب انبياء انبياء. انت متزوج ولا عزاب؟ لا والله عزاب. عزاب؟ اسال المتزوجين والله. ايوه. لا مو انت عزاب. اسال ابو حلا، ابو حلا. ها. ايوه. نروح على ابو حلا. ابو حلا. والله ما اعرف، والله ما اعرف فيه، ما أعرف. ايش قلت لي والله؟ والله قلت لك هو هذا طامس بالدين الاذانه، لان هو المفروض يعرف يفسرها. والله ما ادري شو اليوم، ما ادري وياكم، ما انطوا غير سؤال، يعني هو بالدين مو حلو. مرخصتك يا با يا با. ما لحق يباوع الجواب. في رمضان، في رمضان يا جماعة، وصلت للدرجة دي؟ باوع احمد باوع، بس مع ذلك راح نعطيه ترضيه، ترضيه راح نعطيه. انا كنت قبل سنتين ثلاثة من اطلع اصور انا وزميل محمد العراقي ابو حنج، للاسف اليوم مو ويانا. اول شغله شو نسويها؟ اول فقره الموبايلات على الميز نجمع نخلينا هنا. ليش ما حذرتنا؟ قلت لنا الموبايل، ليش حتى ما ندخل؟ نعم. لا بقى، احنا ما هذا السؤال والله ما نعرفه، احنا والدين مو حيل، تعرف انت نص رداني والله مو قوي. خليج يمنا، خليج يمنا. استاذ خالد طلع من الموضوع خلاص. يلا اعطيني الجواب. والله الجواب ماكو، بس اعطينا غير سؤال. اعطيك بوسه. والله تعطينا 400 بوسه ما اعرفهم. بس جاوب الله يخليك، ما لكم تطلعون خسرانين وانت حباب والله. والله على راسي استاذنا، بس والله ما اعرفهم. خليني أقول لك إياها. حبيته والله العظيم. انت ربحت الترضيه. يلا okay. الاكل مالتك راح ياكل. ليش؟ منو؟ خالد غش بالامتحانات. اقول لك الله عليك، تغش بالامتحانات، تغش يومي. لا والله اول مرة هاي، اول مو علمني واحد صديقي على الجوجل اي سؤال. ورطك. اي والله، اي سؤال يستعصي قال لي يدخل على الجوجل. والله. اي نعم. بس الجوجل؟ لا والله ما فادني، طلع قش. جواب؟ لا والله ما بعد ما لحقت. يلا يلا يلا، ما يخالف، مسامح، انا مسامحك يا ابي. خلينا نشوف لك سؤال شوي سهل هم بالدين. سبحان الله طلع لكم والله صحيح. والله ما هي افضل عبارة ردها الانبياء؟ ما هي افضل عبارة ردها الانبياء اللي دائما يرددوها واللي يرددوها عبارة؟ استاذنا تقدر تحاول غير سؤال؟ والله هذا صعب. تحلف اني هذا هم حال حرف يجي طلع غير. ما هي افضل عبارة ردها الانبياء؟ والله ما اعرفها، ما ادري والله. فيها مجال شوي، سهلها. لا. اي وضحها يعني. لا لا. والله ما اعرفها. محمد رسول الله، مبين عليك. والله لا، والله ما اعرف. لا اله الا الله. الوين؟ جاوبها قبل. انت ما فزت على كيف؟ لا جاوبها. ضاعت مو هي؟ ها. من عنده. عجل يا مستعد دوعي، هو عرفها لان هو اولى. ما تريدها انت. اي. قاعد يا مستر خالد ما تحصل كل شيء. ابو منو قلت لي؟ مو بحد، ما متزوج. لا ان شاء الله ماكو. اي والله. اسميك انا. كيفك؟ انطيه من يمي اسم؟ ها؟ ابو خليفة. يلا ابو خليفة، يلا تفضل. جواب الدين. ابو خليفة. ابو خليفة اي. نسميه من غير ابو خليفة. بعد ما تصور ابو خليفة. غير الرقم مالته ابو خليفة. واذا ما استحنا نسميه ابو مخلوق. او مخ. الجواب قلت لي شنو؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. عاشت ايدك. او ايدك الله يسلمك. هو السؤال مالتنا ما هي افضل عبارة ردها الانبياء؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. فالجواب مالته صحيح وربحت ويانا جائزة من مقدمه المجمع الدله السكني. شكرا جزاك الله خير. حضرونا شوية. لا عمي على راسي، والله يوفقكم ان شاء الله والله يسهل لكم امركم. ايش فيك؟ هاي وين عيونك؟ زين الجو. انت شو يصير من احمد؟ يلا هاي يلا هاي عرفتك، صار حبيبي هاي الجائزة. انا باع، انا راح انطيه اياه واروح. ويبقون ذولا اثنيناتهم. جزاك الله خير. الله يسلمك. الله يسلمك. ما لي شغل، راح اطلع من الموضوع. لا ما لي شغل. شلون احل الموضوع؟ هذا الموضوع الايواني جاوبنا عليه. يلا احل الموضوع، حل الموضوع ويا خالد من يطلع الجوجل ورد يغش. خالد غش مغاش بالامتحانات قبل، فصارت عنده عبارة هيك ظل يغش. وين احمد؟ اعطيني اجازه ترضيه. ترضيه. متزوج؟ ها؟ قلت لي متزوج مو؟ هاي مقدمه المجمع دلسك. على راسي حبيبي، على راسي، على راسي. لا والله حبيبي الغالي. حمودي اشكر قناتكم حبيبي وجزاكم خير، ان شاء الله رمضان كريم، وانا اسف على لا حبيبي عادي عادي، قلت لك احنا بالبرنامج قبل، بس اليوم ما سويتها يعني صراحة، او هاي الحلقات اللي فاتت ما خليت الموبايلات ثقة ان شاء الله، انا ما اجوز سواها للطرفه سواها. لا ايش فر الموضوع شوية. خوش معلومة، خوش معلومة، اي يطلعها من جوجل راسا يجاوبك عليها. ذكي هو. اي لا بالمدرسة غاش. تصير مثلي حظي، مشيت بس كتبت اسمي كان يجي طلعني غش. هم نقش زموه. اي مرتين وانت لزمته مرة ثالثة. حبيبي الغالي اشكر قناتكم حبيبي. حلوة اللمة اليوم ويا الشباب، حلوة الاجواء. خلينا نشوف بعد احمد وراك نرجيله، دير بالك حبيبي مالت العالم خطيه نوب منزليها. شنو هاي نرجيلتكم؟ ها؟ السلام عليكم. السلام. شلونكم؟ تتوقعها احمد؟ هاي ايش قد سعرها؟ 13. ليش؟ 13. 13؟ بيك حال احمد 13؟ فدوى لك 13 والنرجيله وصاحبه. كفو والله هذا ذهب. شكرا حبيبي على راسي. بعدنا معكم مستمرين احبه المشاهدين في هاي الاجواء الحلوة اليوم من مدينة الرمادي. خلينا نشوف شبابنا وعوائلنا الكريمة، نروح فاصل وراجع لكم. هذا البرنامج برعاية مجمع الدلة السكني، الرمادي، شارع 100، مجاور كلية المعارف. رجعنا لكم احبه المشاهدين. عطله يقول احبك واستحى من اهلك ورد حي، قل لي ورد حي، عاجبني على خدودك ورد حي، سبع موتات اموت لك، بس ما اموت لك لو تموت ورد حي. يشوفك كله تبسس وتغير علي من تجيب شعر من باب الشرجي. تعال حبيبي تعال تعال طلع تعال. السلام عليكم. رمضان كريم. شو اخباركم؟ نسوي مشكلة اليوم لو لا اطلع؟ والله؟ ها هي. احنا ما نحب المشاكل. نعم. بس انا دائما اميل ويا خالتي. راح اصير ضدك. شلونك؟ عادي الله يسلمك، اهلا وسهلا. الله يسلمك. خليك. ابو عقيل. ابو عقيل وخالتي ام عقيل. شلونك حجي؟ اهلا وسهلا. ابو عقيل شلونه بالبيت؟ الحمد لله. لا لا اوقفي مو الحمد لله زين، خلي اجي يمك هنا. لا الحجي هو الخير والبركة. يعني شلون هسه تقولي لي ابو مشاكل ولازم الا خبز عروق ولازم كذا وكذا؟ كم مرة لازم عليه؟ لا لا ايام شبابي. لا لا ماكو شيء، ماكو هيك حكي ابد. ابد؟ ابد. هو انا هسه هذا احمد رسمي ابو دين وهذا ما اضمنه. لا لا. والله. لا ما عنده حجي هاي السوالف. تطور وكذا والحجي ما شاء الله بعد شباب. احنا متفاهمين من البداية ولحد الان، ما تفرقنا انت بكلامك هذا. لا. مستحيل طبعا. اي والله. ابد. اتحدى يعني انا. والله كفو. اي. والله يا عمي قدها. اي الله يسلمك. اسالها وظل اضغط عليها اذا تنطت بي يعني. ما تنطي ابد. ابد. طبعا الحجي ذا اليوم جايب اليوم لهنا. اي شو تسوي يعني وين؟ اي وبالاجواء الحلوة. اي اجواء رمضانيه حلوة لازم. راضي عليك. ان شاء الله ان شاء الله دوم. ان شاء الله. جاهزين؟ جاهزين. يلا احنا قناة الانبار برنامج تيك توك. حياكم الله. حياكم. الاسئلة مالتنا كلش سهلة. ان شاء الله. يراد لها تركيز. يا الله. خلينا نشوف شنو السؤال. لا تفتحون جوجل، تمام؟ لا تفتحون جوجل. يلا، سؤالنا يقول، نسال الحجي ولا نسالك؟ كيف؟ اسال الاثنين. انتم اثنيناتكم بكم بركة ان شاء الله. الله يسلمك. السؤال يقول: من هو اول من لقب بقاضي القضاة في الاسلام؟ قاضي القضاة في الاسلام ابو بكر الصديق. لا. لو عمر بن الخطاب لو ابو بكر الصديق، اثنينهم. أعيد السؤال: من هو أول من لقب بقاضي القضاة في الإسلام؟ والله ما اعرف. حجي، فكري شوية. يعني منا. عثمان بن عفان. أبو منو؟ شو اسمك؟ شعيب. شعيب، وأنت؟ ها؟ ولا واحد فيهم، حرام والله. أنت شو اسمك؟ تعال جاي، تعال، شو اسمك؟ يوسف. ها؟ يوسف. يلا هاي روح، تعال، شو اسمك؟ تعال تعال، عيد لي، نسيت اسمك، اسمك؟ يوسف. يوسف؟ عافية. ابو بكر الصديق. تعال ارجع لي يوسف، ارجع، رجعوا لي يوسف، تعال، شو اسمك؟ يوسف. ايه، نبي الله يوسف. أبو نبي الله منو؟ ابو عقيل، ابو عقيل. لا. اني مو انت عمو. نبي الله يوسف هو القاضي القضاة. ابوه؟ ابو يوسف. رمضان ما يصير نغشش. سؤالنا يقول، حجي انت ما جاوبت، جاوبت خالتي. عادي. تمام؟ لا ماكو فرق. سؤالنا يقول: من هو اول من لقب بقاضي القضاة في الاسلام؟ الجواب ابو يوسف. ابو يوسف. ابو يوسف القاضي. هاي معلومة خليها تفيدك. ابو يوسف القاضي. اي نعم. ماشي. صفقوا لهم، انتم ما شاركتوا، صفقوا لهم خطيه. صفقوا لهم. احمد. هذا مرتين صحت من ثلاث مرات ما اي والله، اي ما هي صحيح. يلا ها هي. شكرا. تستاهلون والله. شكرا. الله يحفظكم ان شاء الله. الله يخليك. حجيه، دعواتك بهذا الشهر الفضيل. ان شاء الله يا ربي رمضان كريم علينا وعليكم، على جميع المسلمين يا ربي، الله يجعله شهر خير وبركة على جميع المسلمين يا ربي، يحفظكم يا الله. ان شاء الله شهر كريم علينا وعلى الامة الاسلامية اجمعين. ان شاء الله يعود علينا وعليكم بالافراح والمسرات بجاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. كل سنة كل سنة وانتم بالف خير. بدك تدير بالك على الحجيه. ان شاء الله ما عندي غيرها. بعيونك. والله بعيوني وبقلبي وبكياني يعني. ها حجية. تحكي على ما إيه، واحد يحكي الصراحة يعني، ما واحد يحكي الصراحه. الحجي هو الخير والبركه. عشرة عمر 40 سنة يعني، ايه يعني شو تقول بال40 سنة يعني يصير هسه انا مو تمام وما ظل عمر يسوى يعني واحد. خليك الله، بارك الله فيك، شكرا جزيلا. هلا عيني، هلا بيكم، هلا. حياك الله، هلا. هاي الجائزة مقدمه من مجمع الدله السكني مجاور كليه المعارف. جزاكم الله، ممنون، بارك الله فيك، شكرا جزيلا. ما نجحت عطله. ها انت دائما الشياب لا تورطنا وياهم، لا تقول لي فرقهم ما ترى. يلا شبابنا الاعزاء، نروح فاصل، نشوف بعد عائلة ونشوف شباب ونرجع لكم. لما كحلتي العيون ما فكرتي بقلبي ورد العقل غنامة جيمسي ومعلل الجامة او انه قلب. يلا رجعنا لكم بعد هذا الفاصل احبة المشاهدين، وبهاي اللمة الحلوه، الشباب المرتبه. السلام عليكم، رمضان كريم. هذا افطر عليكم اسبوع ما خلص، ورا العيد مو ورا رمضان. خلي نقعد هنا. قعدتوا اليوم هذا الحلو، وينكم؟ اللي هنا غطى علينا. لا، السلام عليكم، شو اخباركم؟ احنا قناة الانبار، برنامج تيك توك. الله يسلمك. حلو. حبيبي مهند. مصطفى رمادي. ما سالناك من وين؟ من بغداد حبيبي. من بغداد، حياك الله. صهيب من الرمادي. عبد الرحمن من الرمادي. عمر من سليمانية. اسامة من الرمادي. رجع لي رجع لي رجع لي، منو؟ عمر من سليمانيه، سكن سليمانيه، اصل دياله. تحية والدوم، رحم الله والديك حبيبي. سلام من الرمادي. معذبني انا راسي. وهذا احمد هيثم من تكريت. انت شنو ناسينك؟ والله ما ادري. من بغداد ومن سليمانيه ومن تكريت ومن الرمادي. وانت منين؟ هم من الرمادي. وانت مبين نفس الدعاميه والبشماليه وياك من الرمادي. يعني اليوم عراق مصغر هنا. الله يحفظكم ان شاء الله. شلون شفت الرمادي؟ خلينا نبلش وياك. مهند. لا الله يبعدنا. لا حبيبي الله يبعدنا. لا ابد، خلينا ايش عزابين. ليش تورطني؟ والله العظيم مو والله بعد مو هسه. طبعا. okay، شلون شفت الرمادي؟ والله حلوة كلش، ويعني عاشت اليوم على التطور اللي مسويه بيها، وين كانت وين صارت. يعني اليوم دا اشوف كلش حلوة اجواها. الشباب، يعني حتى انا اصدقائي مو بس هذا، حتى اصدقائي دا يجون من بغداد، من باقي المحافظات دا يجون للرمادي. واليوم دليل انهم انتم حضراتكم اللي من بغداد، اللي من سليمانيه. فهاي رسالة كلش حلوة اليوم للعراق اجمع. اليوم الانبار مستقره امنيا. الحمد لله والشكر. الله يحفظكم إن شاء الله. الحمد لله، الله يديم الامان عليكم يا رب. قص عليك بالرمادي. والله اليوم جيت. اليوم حلو. ابو منو؟ والله هم بعدني عزاب ويلا. بعدك شنو سالفة؟ منو بيكون متزوج لعد؟ المتزوج ما يقعد يمنا. والله المتزوج ما يقعد يمنا يقوم. يعني انتم متفقين بيناتكم. المتزوجين يقعدون هناك واحد. احمد رسمي خذ راحتك. حبيبي شلون تشوف اليوم شفت الرمادي؟ والله زيارة لك لو جاي قبل؟ لا احنا لازم كل شهرين ثلاثة نجي هنا. حلو يعني. ايوه. دائما تجون للرمادي. لا دائما نجي ان شاء الله. شلون شفت الرمادي؟ والله حلوة ما شاء الله. الله يحفظكم. يعني ما شاء الله جنة. ان شاء الله دوم. بس سليمانيه هم حلوة. والله لا انا عند الرمادي احلى. بس انت دائما هي اللمة على اللمة. ايه. الشباب وكذا. لا عند الرمادي احلى انا بالنسبة لي والله. دائما تجي. اي دائما اجي كل شهرين ثلاثة كل 4 شهور. انا ومهند سوا. الله يحفظكم ان شاء الله. رحم الله والديك تسلم. نشوف معذبنا. شلونك؟ الحمد لله. الله يسلمك. انت وجهت لهم الدعوة؟ لو هم يقول لك اليوم جايينك. والله صار فترة انا يعني دائما اقول لهم تعالوا، هم يجون مو ما يجون، بس شلون صفت يلا يجون. اي والله تعبونا حيل. مهند يقول الا تجي علي يلا اجي عليك. هذا مثل اخونا احمد. لان نجي هنا احنا نتفق يوم ثاني يوم نرجع. يتشلبون بينا هنا يوم يومين هنا يوم يومين، نقضي لنا 10 ايام يلا نرجع، ما يخلونا نرجع. ولد اليمين. اي والله ولد اليمين هاي ما تتفوت. فنقضي لنا 10 ايام هنا. نربيكم تربيه زينة من هذا الكلام. اي والله شنو نرجع هناك شهر ما ناكل. اي والله. زين شلون المعزب مالتنا وياكم؟ معزبنا والله ما قصر. والله. اي والله. انت ما مرتاح له، ايه احكي اللي بقلبك، ما ولد عادي عادي عادي. لا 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 احكي. لا. ايه احكي. هذا سلومي. سلومي هسه بالكاميرا ورا الكاميرا. لا سلوم اخوي. هم سلومي. ومعدلين والله العظيم، يعني اهل الرمادي كله مثل عجوتهم ما شايفين بالقران. يعني هم يمين شلونها؟ كانوا هن يحجون عليهم، بس يعني فعلا هسه شفنا بعيننا انه حكيهم كله صحيح. يعني كنتوا تسمعون حكي؟ كنا بس نسمع، فهسه صدق شفنا بعيننا يعني. الله يحفظكم ان شاء الله. الله يديكم حبيبي. سلومي بعده سلومي ما ادري. سلومي خلينا نبات يمه هسه. والله من نروح نحكي. معود تجون يمي والله. لا. فدوى قلبك معدل اخوي تاج راسي. الله يسلمك يحفظك. ايه ماكو فرق، لا ان شاء الله ماكو فرق ان شاء الله، كلنا اخوان. سلم راسك سلم. كلمة توجهها هذا شهر الفضيل. احنا راح نطلعكم من موضوع الاسئلة والاجوبه، تمام؟ راح نعطيكم جوائز هيك حلوة مرتبه لكم. نسأل الله العظيم أنه يديم الأمن والأمان على محافظتنا العزيزة، ويا رب يديم هاي اللمة الحلوة علينا وعلى أمة محمد. الله يسلمك. جاي وياك ما تقول له عليه خطيه ناسيني. شلونك؟ عمي تعال اقعد يمي، شو السالفة؟ خلينك على ال silent. شلونك حبيبي؟ والله الحمد لله بخير. الله يسلمك. الله يسلمك. على راسي والله. على راسي والله. الله يسلمك. شلون شفت الرمادي؟ والله الرمادي حلوة بأهلها وناسها وبأعمارها وبأمنها وباستقرارها. اكيد. اي والله. شلون تكريت؟ وتكريت همات حلوة بناسها. اي. الله يحفظكم ان شاء الله. الله يسلمك رحم الله والديك. نعم احمد. اها، okay. زين، اول مرة تجي للرمادي؟ لا، هاي انا خوالي بالرمادي. خوالك بالرمادي؟ خوالي بالرمادي، فكل سلومي لو غيره؟ لا، خوالي اي هم سلومه من خوالي، بس البعيدين من غير فخذ، فاجي عليهم كل فترة وارجع، فاحب الرمادي اكثر من تكريت. اي والله. الله يحفظك. الله يسلمك. هاي مدينتكم بعد، مدينتكم هاي. اي، احنا حتى من جينا يعني تستغرب من تيجي تشوف اول مرة اشوف محافظة ما بيها فنادق، ما بيها يعني ناس هم معزبين، اهلها معزبين، تطب المحل تشتري من عنده تلقاه معزب والله. الله يحفظكم. الله يسلمك. احنا هي معروفة بالكرم الانبار. فعلا، والمحافظات العراقية. كل المحافظات العراقية. عندك الانبار لها مشهورة بعد. مشهورة بعد بهذا الشيء، صحيح. شلونك بالادليميه؟ full، ما تشوف ربيت الكرش قبل اروح. هسه سلومي number 1، مو؟ يعني ماكو عليه اي خطا، اي شيء. واحد انبار. شنو اختلافيات؟ سمعنا اغنية حلوة على ذوق. لا بالله، تريد تطفر الولد ولا كيف؟ جد جد. وش عجبك بصوتي؟ زين، ها سلومي، نريد نختم وياكم اليوم، ختامنا. شنو اختلافي يا وليد؟ اي اغنية، اي اغنية على ذوقك. لا بالله، مو يم الغنى والله العظيم. زين، اي قصيدة. ها يا وليد، اروح؟ تجي عليك بالولد، انا دا احكي. اي، تجي يمي، ما يخالف. قصيدة قصيدة. والله لو اعرف بعيوني. زين، جاوب بصراحه، كم مرة محول رصيد لبنيه؟ كم مرة محول رصيد لبنيه؟ ما محول ابد. ابد؟ لا. منا منا عموري، قلت لي انا اجاوبه، من اللي قال اجاوبك اني؟ عمور، لا عمور، انت من تصير اختلافي علينا. كم مرة محول رصيد لبنيه؟ مهند ما يسوي، لا لا، ما يسوي. مقتنع بالجواب مالتك؟ لا لا، ما انتم يسوي. مقتنعين؟ مقتنعين انتم؟ مقتنع انت؟ مقتنع؟ مهند، اليوم الاختلافيه عليك. والله يا لازم تقص المقطع، لو اقول لك ورا. انا محول رصيد او هيجي ما يصير، ما يصير. زين. عمر. زين، يتقاسم الرصيد بالنص، بس قل ايش قد. هسه شنو هاي كاتب على ايدك؟ ام عافيتي. الله يحفظها ان شاء الله، يطول عمرها. يطول قلبك. ما كاتب لها شيء؟ ما حافظ لها شيء عن الام؟ لا والله. ابد؟ هو الحب مو بالكتب ولا قصيدة ولا بالكتب لو بالكتب؟ بالكتب، شنو الكتب؟ خلينا نشوف عموري، هاي انت طلعت هسه اجي يمك. عمور صوته حلو. عمور، خل اجي يمك، يلا okay. لا لا، ظل قاعد والله. ها عموري، مو لاختكم عطله؟ ها، مو انا حبيته، كنت احب مهند، هسه طلع مهند من قلبي. ما حصلت لا رصيد من عنده، ما محور رصيد، بس هو محور رصيد ولا يغني لي، لا يعطيني قصيده، كل شيء ما تحصل من عنده مهند. بدك لا ترجم، خليك طبيعي. ما عندي شيء. لا صدق عموري. قول، انا اخاف والله، اخاف من هالاسئله. لا لا، ما عندي اسئله، غني لي. اغني لك؟ شو اغني لك؟ غير ابوي يقتلني. انا وياك يلا، كلتنا وياك. لا يا عمي. كلتنا وياك، يلا. ابوي يقتلني والله، اسي يقتلني والله يقتلني. عادي، يقول لك انا لا، ما يقبل يقتلني، لا والله. قصيده. يقتلني يقتلني، مو هيك. والله. اي والله. خب نكتل وياك عم، نروح وياك احنا. ننكتل. زين، قصيده. والله قصيدة هم ما حافظ، مو هالقد انا. يا بط. مو هالقد والله، ما حافظ يعني ما. تجي يمي؟ اجي يمك. جيب الكرسي، تعال يمي. لا، ما اكتب، حافظ، الله يخليك. يلا. يقول الزم الماي، إيه. فارش لك جفن وتنطر تنام. نام. نام ولا يهمك ضيم الايام. الايام. يا بعد رموش عيني وجفني وصبيها وذيك الاحلام، سنة ما شايفك بس انت موجود، ولهسه اشتم عطر من شوفت العام، ما تاجرت باسمك بس تعاطيت بيني وبين روحي يا الهجرك اعدام، ما تاجرت باسمك بس تعاطيت بيني وبين روحي يا الهجرك اعدام، شفتك بالحلم فزيت مرعوب، ما لحقت اشوفك مسرع اجدام. الله. نذر لو ملتفت لي شات حنيت من اطراف جدم شعرة الهام، ملثم من تمر ما اعرفك تريد. اعرفك لو تحط على اسمك الثام. الله. سلامتك، على راسي على راسي. انت بس انت طلعت قدها. لا حج يعجبك انا حبيبي. مهند طلع يحول رصيد هنا. خلي احكي لك الصحيح الواقع، هنا ينكتل. انكتل، اي والله انكتل وكتل. ما راح اطب البيت اصلا. والله شباب حلوة مرتبه، الله يحفظكم ان شاء الله. الله يسلمك. اعطيني هاي الجائزة. تمام متزوج؟ لا. تمام هاك. الله يسلمك. هاي جوائز ترضيه. تمام، احنا للاسف يعني ختمنا البرنامج، بس شفنا قعدتكم ولمتكم هاي الحلوة. تمام، هاي جائزة ترضيه. يمكن بعد اكو واحدة هسه راح وانا نكمل البرنامج راح اعطيك اياها حتى لا تزعل هنو. يعطيك هديه والله العظيم، تاج راسي، يحفظك يسلمك يعطيك العافية. لا يا قلبي. شوي حبينا ناخذ جو. قلبك الله يسلمك يحفظك. بدون ما توصي. الله يسلمك الله يسلمك، خذ راحتكم خذ راحتكم، استريحوا اقعدوا استريحوا استريحوا. كم التهليل هنا؟ بدور عليك حياتي، شكرا جزيلا، شكرا عيني، شكرا شكرا. يلا شكرا حبيبي. والله صراحة ما بدي اعوف الشباب، الشباب حلوة مرتبه لطيفة مرموقة. مشاهدينا الكرام، وصلنا لنهاية حلقتنا لهذا اليوم من برنامج تيك توك. كان معي في التصوير احمد رسمي وفي التصوير عطله سعد. مثل ما تعرفون هذا البرنامج برعاية مجمع الدله السكني، في الاعداد والتقديم محمد داود. الى اللقاء. هذا البرنامج برعاية مجمع الدلة السكني، الرمادي، شارع 100، مجاور كلية المعارف. تيك توك تيك توك.